انا النهارده عندي 51 سنه، مش عايز استنى بصراحه. اما رجعت عايز استنى كمان 10 سنين عشان اعمل تغيير. جنسيته كذا لازم تتعامل معاه بالطريقه دي، والناس دي لما بيقولوا مثلا اكس هو بيبقى قصده كده. منين ان مصر هي البريمو، ومنين ان انت لما حبيت تعملهم قمت خرجت بره مصر؟ شغل يدخلوا دخل بالدولار هيفيدهم وهيفيد عائلتهم وهيفيد بلدهم وهيفيد عيالهم انهم يعلموهم احسن، يبقوا مؤمنين بالتعليم اكتر وهكذا وهكذا طبعا. وهكذا. تسلم ايدك يا سيدي المعلمين. انا احمد طارق خليل، مؤسس شركه الاينز لوجيستيك اند سيرفيسز، وحاليا انا رئيس مجلس اداره ساوث تو ساوث هولدنج. رجعنا لكم من البريك وشربنا قهوتنا وصحصحنا من ده بيغير صوته بيغير صوته ده اللي هو لسه هيتشقلب دلوقتي. قصص اخر اليوم، قصص ما قبل النوم. شربنا قهوتنا وهنسمع دلوقتي قصة كاملة عن قصة حياة كلمة ايه؟ قصة حياة الأستاذ أحمد طارق خليل. اتفضل. انا في قصه، لان انا قصه بعد اللي انت أحمد بتقوله طارق ده خليل ثانيه بس عايز يعني اللي بيسمعنا دلوقتي في الاوديو بلاتفورمز، انا بقول قصه احمد طارق خليل، انت اللي اتكلمت الحته انت بتتكلم على الحاجات الانسانيه. انا عايز اعرف من قصتك بالذات ليه الحته دي ابتدت عندك منين؟ ده هل بسبب تربيه ولا بسبب ايه بالظبط؟ فرجعنا معاك بقى في قصتك بقى لورا. انت مين؟ طبعا انا هقول حاجه عمري في حياتي ما قلتها. انا عمري ما طلعت في انترفيو، فهقول لك حاجه عمري ما قلتها. ما اعرفش صح ان انا اقولها بصراحه ولا لا، بس انا هقولها. يعني خدت القرار انه كل حاجه تبقى انا وزي ما انا بالظبط. يعني انا I'm coming from a bit rough background. يعني الباك جراوند بتاعي شويه رف. يعني بدات اشتغل وانا صغير قوي. مش عايز برضو الموضوع يبقى ستيريوتايب وان انا بداتها من الصفر وبتاع، بس انا فعلا بداتها من الصفر، بداتها من تحت الصفر بكتير قوي قوي قوي. يعني متهيألي ان انا كنت هجري على حاجه كده وبعدين هرجع تاني. وانا عندي 23 سنه متخرج من الجامعه. كنت عرفت على ام عيالي، فتعرفت عليها وانا عندي 23 سنه، وهي كانت جايه من باك جراوند مختلف عني. جايه من باك جراوند بقى ناس معاهم فلوس ومدلعه، ومش مدلعه ان باد واي يعني، بس يعني وانا بخرج ما اتعرفت عليها في اسكندريه. اما اتعرفت عليها في اسكندريه رحت خرجت لها في مصر، فخرجت معاها في مصر بعد شهرين ما اتعرفت عليها. فعشان عشان اخرج معاها رحت، فاكر كويس قوي عندي الصوره دي لغايه النهارده. رحت عشان اخرج معاها، رحت جايب جاكيت من عند مش عارف مين صاحبي، والقميص مش عارف من عند مين، والسويت شيرت من عند مين، يعني لسه عندي لغايه دلوقتي الصوره يعني. وكل واحد جايب منه حاجه عشان اعملها. this is how rough my background was. بس من وانا صغير كنت مقتنع ان انا هعملها يعني. من وانا صغير، من وانا طفل اكتشلي كنت مقتنع ان انا هعملها. كنت كل ما اتعرف على حد انا هعمل كده. I will build my own empire. I believed in myself. وبدأت من وانا صغير قوي. اول حاجة عملتها هتموتوا عليه يعني مش طبعا يعني امي هتخبطني بحاجة اول ما تخلص. بدأت وانا تقريبا عندي 9 سنين او 10 سنين. فكنت عندي خالتي وجوزها كان بيشتغل في قناة السويس في بورسعيد، في الاسماعيلية او بورسعيد مش فاكر، بتهيألي بورسعيد. فكنت بسافر لهم في الصيف مرة أو مرتين. سافرت لهم في الصيف، ودي الشغلانة الأولانية خلاص اللي عملتها. وكان بورسعيد دي في الحاجات اللي هي المستوردة، الشوكولاتات المستوردة واللبس واللبس طبعا، بس البونبوني بالجالي كولا والبونبوني مش عارف على شكل إزازة كوكا كولا وبتاع. فكنت بروح أجيب الحاجات، كنت باخد 20 جنيه. أمي ضربتني ضرب يا نهار أبيض على الموضوع دوت. بجيب حاجات ب20 جنيه وبيعها بقى ايه، دخلت المدارس. هو ده بقى الفلوس بتاعتي كلها. ال20 جنيه بترجع 150 جنيه. البودكاست ده برعاية طلبات. اطلب كل اللي محتاجه من السوبر ماركت، الصيدليات والمطاعم. استخدم كود البودكاسترز وليك توصيل مجاني على 3 اوردرات.
كنت بجيب الحاجات بقى ايه دي خطيره. واجيبها في العربيه وانا راجع بعد اسبوعين، فمش فاكر اسبوعين ولا 10 ايام ولا 3 اسابيع يعني، مش فاكر قد ايه الوقت. وكنت بعملها، قعدت 2 سيزونز في الصيف اعمل نفس الحاجه دي، وبقى اصرف على نفسي في السنه كلها وبرطع فلوس. وخزن الحاجات. كنا ساكنين ساعتها في ستانلي، كنت اخزنها حاجات تحت بير السلم، كانت حاجات كتير وشويله، فخزنها تحت بير السلم وابيعها بقى كل يوم في المدرسه واحده واحده. وانا في المدرسه في ابتدائي كنت بكسف جدا جدا يعني، كنت لوحدي خالص، بس انا كنت الراجل اللي ببيع ايه، اللي ببيع لهم الشوكولاته المستورده والجيلي كولا والشوكولاته الصغيره ديلر ديلر جيلي كولا. ديلر جيلي كولا عايز جيلي كولا روح لاحمد طارق. والبان وشوكولاته وبتاع، وببيعها للولاد في المدرسه. ده اول حاجه عملتها. وكنت قليل قوي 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 باخد مصروف من اهلي. امي كانت موظفه وانا قريب قوي قوي من امي، يعني هي اهم واحده في حياتي. هي كانت موظفة في الحكومة في وزارة الكهرباء. كانت مشيت وهي عندها 60 سنة في المعاش. كانت مش عارف كانت بتاخد كام، تقريبا كانت بتاخد 2000 جنيه ولا 3000 جنيه في المعاش في الحكومة، في الوظيفة بتاعت الحكومة. وكانت بتشتغل كل يوم. تقريبا كانت نائب رئيس شركة الكهرباء. وكانت بتشتغل بتعمل، وكنا 3 انا واخواتي البنات 2، وكانت بتشتغل وتوضب لنا الاكل الصبح، وارجع من المدرسه الاقي الاكل موجود. يعني حاجه ما مش مصدق نفسي يعني. وما كانش عندنا هلب في البيت، افتكر كان عندنا مره هلب لمده 2 بس، وبعد كده ما كانش عندنا هلب. وابويا كان بيتاجر في قطع غيار العربيات، وكان غني، كان معاه فلوس. بس انا ما كنتش الله يرحمه ما كنتش قريب منه قوي، وما كنتش باخد منه مصروف، ما كنتش بحب اخد منه مصروف خالص. وجيت بقى بعديها بكام سنه، كنت بشتغل بجيب بقى حيوانات، فاروح اجيب 500 فرخه مثلا. انت فطلعت الكتاكيت والحاجات دي. طلعت وارانب. كان عندنا جنينه تحت وكان عندنا سطوح فوق، كنت بروح اربي في الحاجات وابيعهم للعيله وابيعهم للصحاب وابيعهم للناس في الشارع. كنت ساكن في جليم في اسكندريه، وابيعهم بقى للناس كلها وانا صغير. في حاجات كنت بخسر فيها فلوس وحاجات كنت بكسب فيها فلوس. كنت ببيعهم واجيب العائد منهم، يا اما اكبر المشروع يا اما اصرفه. وما كنتش بصرف كتير، كنت بصرف قليل قوي قوي يعني. وكنت مثلا هنط على حاجه وارجع لك تاني يعني. كنت مثلا عندي جزمه مثلا في السنه، يعني هي جزمه في السنه. والجزمه بقى حاطط بقى رجل على رجل قوي، وحاطط بتاع، لان الجزمه بتبقى متاكله على من الترابيزه، متاكله من تحت، مفشوخه الجزمه. فيعني فيها الخرم اللي هو معين. ما وصلتش للخرم، بس يعني كانت بتبقى يعني مستهلكه يعني. واول ما بقى معايا فلوس، انا فاكر قوي اول ما معايا فلوس وسافرت بره وعملت كده، كنت يعني عندي اوضه فيها جزم يعني كنت امي تقول لي جزم، عندي عقده امي، عندي عقده من الموضوع بتاع. وفاكر كنت في مدرسه في اسكندريه فرنساوي. كنت مثلا اعمل بلوفر بروبلي البس 1 or 2 per year. وكانت الناس انت عامل لابس نفس البلوفر كل يوم. وكان عندي مدرسة فرنساوي كانت تقول لهم احمد لابس نفس البلوفر بس شكله نظيف. كانت طبعا بتحاول تدافع عني يعني عشان ده ستوب بولينج مي. تاني مشروع بعد كده، بعد الحيوانات دي، بدأت اربي سمك. وبدأت اربي سمك تقريبا وانا عندي 15 سنة. وبدأت ابقى معايا فلوس كتير قوي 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 من السمك ده. بدأت أشوف بريد، وكان عندي واحد صاحبي بيسافر النمسا يجيب لي كتب وأقعد أقرأ كتب عشان أشوف البريدنج إيه يعني. كنت سمك زينة يعني؟ سمك زينة، بس كنت very specialized في نوعين من السمك. وكنت بطلع السمكة دي بالبريد بتاعي لما ما كانش في انترنت، ما كانش في حاجة خالص، فكنت لازم تجيب كتب، وما كانش في ناس عندها اكسس للكتب. والناس اللي بيشتغلوا في الموضوع ده ما كانوش بيعرفوا انجليزي كويس، فما كانوش حتى يعرفوا يقروا الكتاب بالانجليزي، وما كانش في كتب بالعربي في الحاجات دي. فكنت اعمل البريد واطلع مثلا حد اوتيل عايز 500 سمكه في الحوض لون واحد غريب وعنده نقطه مش عارف ايه تحت عينيه، فكنت اطلع لهم البريد ده بعد 6 شهور 7 شهور، اطلع لهم البريد ده وابيعه لهم. كنت باكل طبعا السمكه بنص جنيه يعني، بس كنت ببيع لهم
كنت بكسب فلوس. متهيألي كنت بكسب ساعتها وانا عندي 16 سنه if I'm not mistaken حوالي 2000 جنيه في الشهر، وكانت فلوس كتير طبعا جدا. ايه ده كان ايه ده كانت فلوس رقم. كتير إيه جدا ده؟ جدا طبعا. جدا جدا ده رقم طبعا. وكانت كنتش باخد فلوس من ابويا بقى من وعين 13، كنتش باخد فلوس من ابويا خالص، ما كنتش باخد مصروف خالص، ما كنتش حد بيجيب لي حاجه خالص. لدرجه ابويا كان بيرجع البيت يقول لامي ساعه ابويا ما كانش مع امي in very good relationship، فكان يقول لها ابنك لازم تشوفي ابنك ده، الله يرحمه يا رب، كان من اهم الناس عندي، بس كان ما كنتش علاقتي فظيعه بيه وما كانتش علاقتي كويسه قوي بيه. كان ابنك بيتاجر في المخدرات يا هانم، عارف انت ما اكيد ما ابنك بيتاجر في المخدرات. فجأة لبسه اتحسن وبتاع ده اكيد في حاجه. لا ما كنتش اكشلي لبسي ما اتحسنش ولا حاجه برضه 2000 جنيه في الشهر. لا كنت كان الموضوع بقى كان الموضوع شويه غريب، لان كنت مثلا الجنينه عندي حاطط فيها، كنت بروح اجيب لي البانيوهات القديمه من البيوت اللي هم باعوا البانيوهات، واجيب مثلا كان عندي حاجه و20 بانيو. احواض السمك كنت بقى بعملها بنفسي انا، عندي مثلا 200 حوض سمك بمواتير، بدل المواتير تبقى صغيره كنت بجيب مواتير كبيره واوصلهم ببعض وعملت. كان عندي عملت معمل. الروف في مثلا يعني really tens of thousands of fish موجودين باحواض بزرع بحاجات، فوز ان اندستري يعني. وكنت بدخل فلوس كويسه قوي، فما كنتش محتاج حد خالص يعني يديني فلوس. فكان طبعا وهو كان نفسه يشتغل معايا، فكان طبعا كان هيتجنن الله يرحمه من الموضوع دوت يعني. وبعدين جيت في ثانويه عامه بقى خلاص يعني I stepped down from this business، وكنت شويه مركز اخر كام شهر في المذاكره، وانا كنت بحب التعليم شويه يعني، ما كنتش بكره التعليم، وذاكرت ودخلت كليه هندسه. طبعا دخلت كليه هندسه من هنا كل حاجه اتعطلت. ما كانش عندي بزنس، وما كانش عندي كمان بعد اعدادي هندسه، بعد اولى هندسه، في اولى هندسه ما كنتش موجود في البيت، كنت بقى مش موجود في البيت بتاع اهلي، كنت موجود في البيت لوحدي من عند خالي، وان بيدروم في سموحه. كنت بضطر اتمشى لغايه الجامعه، هصعب عليكم يعني، بس كنت بضطر اتمشى لغايه الجامعه لانه ما كانش I couldn't afford حتى even المواصلات يعني. كنت بتمشى لغايه الجامعه for a good an hour or 45 minutes، لان ما كانش معايا فلوس اروح. طبعا ما كانش في عربيه ولا حاجه خالص من الكلام ده خالص. سنه قبليها كنت مع ابويا في البيت اللي هو اعدادي هندسه. طبعا ابنه دخل هندسه، فكان بيحاول يدلعه قد ما يقدر عشان ما يفلتش منه، فكان جايب لي عربيه وكل حاجه تمام، والدنيا كانت for this one year يعني الدنيا اللي انت عايزه هيجي لك لغايه عندك يعني. بس I left home وبدات بقى خالص يعني رحله الصفر فعلا يعني. شويه كان عندي داوت اللي ما كانش عاجبني. فبعد اعدادي هندسه كان عندي داوت في نفسي شويه، انا نهار ابيض انا شكلي مش هعملها ولا حاجه، ده انا شكلي كده مش هعرف اعمل اللي انا عايزه. بصراحه رجعت لي ثقه تاني في نفسي على طول بعد سنه اولى هندسه، وقلت لا انا هعملها. غيرت قسم، كنت في قسم كونستراكشن، غيرت قسم، رحت قسم انتاج، وتخصصت في اندستريال انجينيرنج. واول ما دخلت رجعت لي ثقه جدا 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 في نفسي، وقلت معيش فلوس النهارده بس هعمل فلوس بعد كده، ما عنديش سكسس النهارده بس هعمل سكسس بعد كده. وده كان وده اللي بيغيره بصراحه يعني. الواحد بيكرمه بحاجات في حياته بتغير له حياته، او بتبوشهم لما بيجي يبقى ديبرست او بيجي ينزل شويه. كان عندي معيد في الجامعه، كان عندي دكتور في الجامعه، ربنا يكرمه يا رب بجد، دكتور حمدي علواني ده. كان يخش على المحاضره يقول لي انت مختوم حمدي علواني، اي محاضره يقول لي مختوم حمدي علواني. وكان راجل ما حصلش يعني، ما شفتوش بقالي كتير، ما شفتوش يمكن من 20 سنه بس يعني. راجل ما حصلش، كان يقول لي انت مختوم حمدي علواني. فكان يديني امتياز قبل ما اخش الامتحان. عارف it's so unfair. ويقول لي انت كده انت امتياز، انت مختوم حمدي علواني. فطبعا الطبيعي ان انا ما ذاكرش، كنت بموت نفسي بقى يعني. هو يقول لي كده، انا كنت بموت نفسي، مش امتياز، انا بخش مش عايز اسيب درجه. كنت بحبه جدا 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 جدا، وكان مقتنع بيها جدا. وبصراحه هو اللي حببني في التعليم قوي في هندسه، وخليني اقتنع ان لا انا جوايا حاجه وهطلع الحاجه دي وفيري سون.
وده اللي انا هيطلعه في الناس، لانه لازم يبقى في حد عندهم يقول لهم انتوا هتوصلوا، انت هتوصل في كده. مش لازم كل واحد يوصل يبقى انتربرينور وبزنس مان، مش لازم يبقى واحد كل واحد يوصل يبقى، لا، كل واحد عنده حاجه ممكن، يعني ممكن تطلع، يعني مش لازم يبقى كل واحد بزنس مان. ما هو لو كل الناس بزنس مان مفيش حد هيشتغل. ممكن تبقى حاجه ابداعيه، ممكن تبقى ممكن واحد يبقى مبدع في حاجه، ممكن واحد يبقى سي او ما حصلش، يعني ما هو السي او ما ينفعش مش هو البيزنس مان، والبيزنس مان مش هو السي او. ممكن كل حاجه، بس لازم يبقى في حد بيمنتر انه بيطلع احسن حاجه فيك، انت تعرف تعمل ايه احسن حاجه. وده كان حظي حلو قوي ان الدكتور حمدي علوني ده طلعها فيا وكده. بعد الجامعه وما كنتش خايف في الجامعه، كنت كويس في الجامعه. اشتغلت بعد كده، درست شويه في الجامعه، اقل من سنه، 6 شهور في جامعه مصريه. كنت بروح ادي سكشنز، و6 شهور في جامعه في جامعه خاصه، كنت برضو 6 شهور. كنت في الجامعه المصريه، بروح الجامعه المصريه وانا ما كنتش خايب، كنت بدرس انجينير ايكونومي وما كنتش خايب، كنت بروح محضر كويس جدا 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 السكشن لحد دي جدا، لانه العيال متوحشين. لو انا مش محضر كويس جدا هيكسفوني وهيبهدلوني مش هيسيبوا فيها حته سليمه. وعندهم extremely smart unbelievable بقى، عيال جايه بقى من دمنهور راكب القطر ساعتين، هو ما بيعملش حاجه في حياته غير ان هو بيذاكر، وما بيعملش حاجه في حياته غير ده، دي حياته. والتاني. وبعدين رحت الجامعه الخاصه وكان مرتب اعلى، انا كنت يعني كان مرتب 700 جنيه. فكان كنت بسهر بقى لغايه الصبح، واروح مش محضر حاجه خالص، واروح ادي كلمتين. ده في الخاصه. في الخاصه. وكله زي الفل، وما فيش حد خالص، ما فيش حد خالص، والدنيا ماشيه صباح الفل. الدنيا ماشيه. صباح الفل يعني. وبعد كده اشتغلت في شركه مالتي ناشونال لمده 2 سنين. كل ده ما كانش معايا فلوس خالص. الشركه الجامعه الخاصه رحتها. اما رحت الجامعه الخاصه كنا بنقعد قاعده عند جدتي امي يوم الخميس، وكان فيها ناس كتير بيجوا من العيله، خالاتي وكده. فكان وانا ماشي من الجامعه دي فيقولوا لي ايه ده انت مجنون، انت ماشي الجامعه الحكومي ورايح الجامعه الخاصه، دي فضيحه. انت ايه اللي انت بتعمله ده؟ فامي تبص لهم كده، امي ست بسيطه قوي، تقول لهم انتوا مش فاهمين، انتوا مش فاهمين دماغه، ده في حاجه كبيره قوي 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 في دماغه وعايز يعمل حاجه انتوا مش فاهمينها كله. فكانت مأمنة وشايفه طبعا، وانا وراه نهار ابيض، انا اصلا مش عارف انت بتقولي ايه. انا مفيش حاجه خالص في دماغي، انا دماغي فس، فانا مش عارف انت بتقولي ايه، بس يعني اوكي. فاروح البتاعه التانية، فرحت الجامعه، المهم ماشي. ورحت الجامعه دي عشان بس ايه، في اتوبيس بيوصلني لغايه الجامعه، ففي مواصلات ببلاش، ماسترز ببلاش، في حبه حاجات كده سالكه بيسكس يعني. فرحت سبت الجامعه بقى الخاصه دي، ورحت اشتغلت في شركه مالتي ناشونال يوم الخميس. انت مجنون، ساب التعليم بتبقى مش عارف ايه دكتور، ورايح تشتغل موظف مش عارف ايه، والمرتب كان 800 جنيه مثلا. فمش فارقه قوي، معرفش المفروض اسم الشركه ولا لا، بس كانت شركه يونيليفر. انت مجنون. فامي برضو انتوا مش فاهمين هو بيعمل ده، في حاجه كبيره قوي قوي في دماغه واحنا كلنا مش شايفين. طب انت شايفاها؟ لا انا مش شايفاها، بس هنكتشفها مع بعض. بس يعني ده حاجه كبيره في حساها وانا اقول يا ربي مش عارف ايه الحاجه الكبيره دي في دماغي دي اللي انا مش شايفها اصلا. فقعدت في يونيليفر 2 سنين وتعلمت كتير قوي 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 قوي، مدرسه بجد مدرسه. ده كان في ايه، في سيلز ولا في لا كنت اوبريشن. كنت فود سيكتور، وكنت I was very يعني الحمد لله رب العالمين كرم، مش عايز اقول very lucky لأن انا مش بؤمن قوي بالحظ، بس كنت بروح لغايه اغسطس. دخلت في يناير 97. في اغسطس عملت، وانا كنت كويس في الارقام، انا طول عمري كويس في الارقام شويه، فعملت برزنتيشن، وكنت اقل واحد بشتغل في اصحابي، واصحابي لدرجه قالوا لي انت هتفضحنا على فكره بقى، انت خريج هندسه اسكندريه واحنا جايبينك، واحنا اللي قلنا لك تيجي. حتى واحد ملالي السي في، والتاني عمل لي السي في، والتاني ملالي ابلكيشن، ما عملش حاجه خالص. قعدت البيت ولقيتهم زقني في يونيليفر، انا مش في دماغي خالص. وهم دول انت كده هتعمل لنا فضيحه، انت تيجي في ميعادك وتمشي وبتاع، وتشتغل شويه يا احمد وبتاع. اقول لهم اوكي. وانا كنت
بس كنت بكوميونيكيت مع الناس. انا عرفت ان الكوميونيكيشن مع الناس مهمه جدا جدا جدا. الكوميونيكيشن مع الناس، فكنت بكوميونيكيت، اروح اشرب مع ده قهوه واعرف ده بيعمل ايه، والديبارتمنت الاتش ار بيعمل ايه، والديبارتمنت بتاع البلاننج بيعمل ايه، وهنا بيعمل ايه، وده بيعمل ايه، وده بيعمل ايه. كنت بحب اشوف يعني، كنت ساب المصنع اللي هو شغلتي وبعمل كل حاجه تاني. الفضول المفيد. فطبعا الحمد لله رب في اغسطس لقيت مره واحده كده كنت بعمل برزنتيشن، لقيتهم بينادوني بيقولوا لي انت هتبقى اوبريشنز مانجر. وات؟ ازاي؟ اوبريشن مانجر دي كانت ساعتها ليفل الصحاب اللي هم كانوا شاطرين قوي دول. I was 3 levels فوقيهم. يعني هم كانوا ريبورتنج مثلا لللاين مانجر، وبعدين اللاين مانجر ريبورتنج للبرودكشن مانجر، وبرودكشن مانجر ده ريبورتنج للاوبريشن مانجر. اوكي. يعني I was 3 levels higher، وهم كانوا داخلين قبليها بسنه. اوكي. فكان يعني طبعا العيال في واحد فيهم يعني لغايه دلوقتي حبيبي وكل حاجه، بس يعني قد ايه لايف از انفير. انت يعني انت كنت جايب تلعب 8 شهور، انا بقالي سنه و8 شهور، وانت بقيت 3 ليفل فوقيه، يعني هيموت نفسه. وانا برضو كنت شايفها انفير honestly لغايه ما عرفت ايه معنى الكلام ده. عشان كده بقول لك 360 degrees very important. عشان كده الكلام اللي احنا قلناه ان الاولاد لما تتعلم على كل الفيرتيكلز اللي شايفين كلها is very very important. الاكسبوجر مهم جدا جدا جدا، مش مجرد الشغلانه بس، اكسبوجر. اتخصص ابقى في الاخر مدير مصنع، بس اتخصص ابقى عارف كل الحاجات التانية ايه. طبعا ابقى عارف الناس التانية كلها بتعمل ايه. مش مدير مصنع خليني مدير مصنع، ابقى عارف كلها السايكل بتمشي ازاي. وتعينت اوبريشن مانجر، ومشيت بعديها بسنه و4 شهور. يعني مشيت في اخر 98. وبعدين مشيت وقلت بقى ايه، لا انا هعمل بقى امباير. انسى الكلام الفاضي ده انا اذكى واحد في الدنيا، وهعمل امباير حاجه ما حصلتش في التاريخ. انت مشيت بمزاجك ولا؟ لا مشيت بمزاجي. مشيت بمزاجي، وقعدوا يقولوا لي انت مجنون انت تمشي. طبعا رحت يوم الخميس، ايه ده؟ انا بس ده سيبني ليفر اوبريشن، انت مجنون. طبعا امك انتوا مش فاهمين حاجه خالص. والله يا محدش ماما. فاهم، محدش فاهم. والله يا ماما انا مش فاهم حاجه. لا انا كنت ساعتها بقى فاهم، ابتديت افهم بقى. لا كنت فاهم اكشلي، مش بدات افهم، كنت فاهم. وطلعت حمار. قعدت 6 شهور مش عارف ادفع يعني فاتوره التليفون، مش عارف. فتحت مكتبي بقى ومش عارف، وبعدين بقى بموت. مكتب ايه؟ مكتب توكيلات صناعيه، بعمل مصانع الاغذيه. قلت بقى انا في شورتج مثلا. قلت ساعتها سنه اخر 98 كان في مثلا حاجات زي الصلصه، الطماطم. قعدت عملت ستاديز وقلت والله الطماطم في مصر بتترمى 25% منها بيترمى، و50% not produced well، وبنصنع 0.7% من الانتاج بتاعنا. واحنا من اكبر 5 بلاد في العالم في زراعه الطماطم. كنا بنزرع ساعتها سنه 98 اخر 98 كنا بنزرع حوالي 5 وشويه مليون طن. وكان ترتيبنا جامد بعد الصين وكاليفورنيا، لان كاليفورنيا هي المين، يعني امريكا، وكنا بين تركيا وايطاليا. يعني ساعات تركيا كانت بتسبقنا، وايطاليا ساعات نسبقها وساعات هي تسبقنا. فكنا بلد جامده جدا جدا في الموضوع. وانت متخيل بقى اسرائيل بتصنع حاجه و70% من الطماطم بتاعتها، انت متخيل بقى يعني، واحنا بنصنع 0.7. فانا قررت لا انا هعمل مصانع الطماطم، هبتدي بمصانع الطماطم. بدات اعمل افون بروجي اي مصنع يتعمل ازاي، واجيب انفسترز. وحطيت مصانع وقلت لا انا هعلي بدل ما الطماطم دي تترمى وده هادر لمصر، لا هجيب واصنع الحاجات دي كلها. وبدات اعمل ماكرو ستاديز ومايكرو ستاديز للمشاريع، وبدات اعملها، وبدات ابيع المكن كمكن. بدات اخد توكيلات وابيع البروجكت كله بالافتيكر، بمين هياخدوا منهم وهكذا. وده كان اول بزنس عملته. طبعا تعذبت عذاب غير طبيعي. رحت الاتش ار دايركتور بتاعت يونيليفر، قلت لها ابوس رجلي، رجعيني انا اسف ابوس رجلي، ارجع 3 ستيبس لورا ماشي. بس وهبتدي بجد كنت مستعد اعمل اي حاجه، بس رجعيني ابوس رجلك. رحت لاصحاب قلت لهم يا جماعه ما فيش هزار، رجعوني. راح بلغهم رساله اللي كان بيهاد الشركه ساعتها، راجل ما حصلش في التاريخ. قال لا، اولا لو عملنا كده هو هيمشي تاني 100% طبعا. فطالما مشي خلاص. وطبعا I was a nightmare يعني. وانا ابيض بقى بروح المكتب الصبح عياط من جوايا،
ده امي راحت قالت للعيله ده هو عارف بيعمل ايه، انا مش نيل على عيني مش عارف اعمل حاجه خالص. وقعدت 6 شهور 7 شهور 8 شهور مش فاكر الوقت ايه، لغايه اما بقى اول بروجكت بدا يجي وبتاع. واللي كانت اكبر خدمه في حياتي عملتها لي اتش ار دايركتور، والراجل اللي كان بيهد يونيليفر ساعتها راجل فاضل ما حصلش، ان هم ما رجعونيش تاني، لان هم يعني لا انت خلاص انت اخترت ده خليك فيه. وده كانت اكبر حاجه حلوه حصلت لي في حياتي، اكبر حاجه حلوه حصلت لي في حياتي، ان اكتشفت بقى لا ده بالمحاوله وبالمثابره هتحصل. بدات بقى ساعتها اخد ثقه في نفسي، يعني بدات اخد ثقه في نفسي، بقول لا ده هو اللي انا عاوز اعمله هعمله. اوكي. وبدات اؤمن بحاجه، وطبعا مؤمن بيها جدا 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 دلوقتي، ان اي حد في الدنيا عايز يعمل حاجه مهما كانت الحاجه هيعملها، مهما كانت الحاجه. يعني هعيدها تاني، مهما كانت الحاجه دي ان انت عايز تبقى كده، بس المهم تشتغل لها ويبقى حاطط بلان بالظبط، كونكريت بلان انت هتوصل لها ازاي. و do not divert، مش اما يجي لك فرصه تقوم شمال دي البتاعه دي لوكريتيف وبتعمل حبه فلوس خليني فيها. لو ما ساهدتش عن التارجت بتاعك هتحققه نو ماتر وات، حتى لو التارجت ده انت تبقى ايلون ماسك، لو عايزه هتعمله، لو فعلا عايزه هتعمله، لو انت مقتنع فعلا ان انت تقدر تعمله هتعمله. بس اهم حاجه تقنع نفسك وتبقى مقتنع انت هتعمله. وهقول كلمه وللاسف will sound very arrogant وغرور، بس عمري في حياتي ما عوزت حاجه I've never wanted anything in my life وما عملتهاش. عمري ما عوزت حاجه في حياتي ما عملتهاش. عارف انها ممكن تبقى شكلها غرور، بس بجد انا مقتنع ان اي حد عايز حاجه هيعملها. لدرجه ان حد من صحابي and she's very dear to me قالت لي ممكن تبقى عايز حاجه تعملها ده اكيد، بس ممكن تكون الحاجه اللي انت محتاجها ما تقدرش، يعني اللي انت محتاجه ممكن ما تتحكمش فيه، لكن اللي انت عايزه بتتحكم فيه. مفيش يعني انت بتشوف كل حاجه، اهم حاجه you do not divert، ما بتجنحش من الهدف بتاعك. لو ما جنحتش منه هتعمله، وبس تحط له مايلستونز وتتعلم ازاي تقيس ان انت وصلت لحته كويسه ولا لا. كل شويه تقيس وصلت لحته كويسه ولا لا. يعني بالظبط القياس مهم جدا. لو انا رايح من القاهره لاسكندريه دول 200 كيلو، لو انا شايف ان بعد ربع ساعه بقوا من 200 بقوا 180، يبقى انا ماشي كويس. لو انا ماشي بعد نص ساعه كمان بقوا 160، يبقى انا ماشي كويس. لو انا ماشي بعد 45 دقيقه بقوا 170، يبقى انا ماشي غلط طبعا. لو انا بعد 45 دقيقه مشيت ان انا قال له 5 كيلو بس، يبقى انا ماشي بالراحه. لو انا بعد 45 دقيقه بقوا 50 كيلو، يبقى انا ماشي بسرعه قوي، ممكن اعمل حادثه. فلازم تبقى تتعلم من الاول ازاي تقيس الطريق بتاعك للهدف. لو عرفت الطريق بتاعك للهدف وعرفت تقيسه ازاي، خلصت بجد، خلصت مهما حصل خلصت. وحتى لو انت مش شايفه بالظبط you will connect، زي ستيف جوبز بيقول بتعمل كل حاجة صح توصلك للهدف، وبعد كده هتكتشف ان انت you connect the dots backward. الخطوط ما بتتجمعش وانت ماشي، الخطوط بتتجمع لما بتبص لها او بعد ما توصل لجزء مايلستون من المشوار، بتبص ورا ده انا جمعت حبة دوتس، هيتجمعوا مع بعض، هتوصل الهدف بتاعك، هتوصل له. مهما بقول لك هتوصل له is not rocket science. ده حاجة هتعملها ومش محتاجة اي حاجة خالص غير مثابرة، وتبقى ما بتجنحش من الهدف بتاعك. مهم، عملت الشركة دي، عملت شركة تانية بتاعت تصدير أغذية، وبعدين رحت البزنس الثالث اللي هو سنة 2011 خدت سباتيكل تاني، وكانت بيوتيفul يير سباتيكل، كنت فريش مايند وبتاع. وبعدين جيت في البوليتيكال سيتويشن في مصر ما كنتش على هوايه، فمشيت. وزي ما قلنا رحت شويه بلدين، وبعدين رحت الامارات. بدات في الامارات في الاندستري بتاعت المارين. وبعدين كانت صعبه قوي الاندستري بتاعت المارين دي، لانه الاندستري بتاعت المارين دي فيري هافي كابكس، يعني لازم يعني تحط المليار دولار دي، يعني المليار دولار دي بسم الله الرحمن الرحيم، يعني انت يعني حاجه تضحك. فانت رايح تعمل ايه في وسط الغيلان دول؟ فبدات عملت التيم الصغيرين اللي انا قلت لك عليه بتاع، وبدانا قلنا والله احنا عايزين disrupt the market،
احنا مش هنبيع مراكب، مش هنأجر مركب تجيب مركب ونأجرها، لا احنا هنعمل لوجيستيك سوليوشن. عملنا كذا سوليوشن تو disrupt the market. من ضمن السوليوشنز اللي عملناها، يعني مش عايز اخش تكنيكال ديتيلز، بس كان الناس كلها مثلا تيجي شركه زي شركه اكس عايزه تأجر مركب، فبتأجر مركب مثلا ب $10,000 في اليوم لمده سنه، لمده 5 سنين، لمده وات ايفر المده، وتنقل عليها الكارجو بتاعها عشان توصلها من مكان لمكان، وتنقل تبقى عندها سبيسيفيك يوز للمركب. فطبعا اليوتيلايزيشن بتاعت المركب دي مش ممكن تزيد عن 20%. اوكي. خلاص، لانه بيعبوا عليها مثلا، بيعبي عليها حاجه مثلا ديزل اويل، بيعبي عليها منتج معين ويوصلوا لمكان الرج او مكان الجزيره او كذا. فاحنا عملنا اول سوليوشن عملناه، قلنا لا احنا مش هنعمل الكلام ده، هنأجر مراكب عاديه، بس هنعمل سوليوشن تانية. هنروح نتعاقد مثلا مع 20-30 واحد، وهنعمل زي اتوبيس، هيروح الجزيره دي يوم الاثنين، هيروح دي يوم الاربعاء، هيروح دي يوم الخميس، هيروح دي يوم السبت، هيروح مش عارف ايه، هيروح الرج الفلانيه. وعملنا لوجيستيك سوليوشن. طبعا خسرنا كميه فلوس غير طبيعيه، قعدنا نحرق في فلوس غير طبيعيه، لانه المركب دي طالعه مفيش كلاينت، لغايه اما جمعنا 20-30 كلاينت على مثلا 20-30 كلاينت في الليست بتاعتنا، فبقت المراكب بتاعتنا مشغوله، والمركب اللي المفروض بتطلع مثلا $10,000 بقت بتطلع معانا $25,000. اوكي. لانه بقى مش انا مستعمل 20% بس، بقيت مستعمل اكتر. بقيت بستعمل 100%. والكلاينت مبسوط، لان الكلاينت اللي كان بيدفع $10,000 و5,000 ديزل بقى بيدفع له مثلا $3,000-4,000، فبقى كلاينت مبسوط جدا وبقى عنده السيرفيس دي، وما بقاش ناعي همها خالص. واحنا كنا اللوجيستيك سوليوشن، ما كنتش بكمبيت مع حد، ما كنتش بنافس حد، ما كنتش بنافس المنافسين، ما كنتش دخلت المنافسه المنافسين، لا خالص. انا كنت بنافس اللوجيستيك ديبارتمنت بتاعت الشركه جواها، اللي هو ما لهمش لازمه. لو انا موجود انا بحل لك المشكله بتاعت الشركه عندك جوه، بدل ما تجيب ناس وتيم وتأجر مركب غاليه وبتاع، انا هأجر لك الكلام ده كله، وهبقى عندي التيم بتاعي، انت مجرد تديله انستراكشنز، انا عايز اوصل الكارجو ده للحته الفلانيه وخلاص. وبقى هنا اعبي ده ميه، واعبي ده ديزل، واعبي ده براين، واعبي ده بنتونايت، واحط ده كارجو، وده اديله بارسل، مش عارف ايه. فبتجمع مع بعضها في الاخر اكتر من 8 مركب بكتير. was a very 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 good model, burned some cash at the beginning، وبعد كده was a very good model, was a successful model الحمد لله. وده من الشباب الصغيرين، اختراعات بقى، عمالين بيخترعوا كل يوم، ويكلموا ده ويكلموا ده، وقعدوا وجابوا الموديل، وانا was very successful والحمد لله يا رب مكمل لغايه النهارده. وبقى الاونرز بتوع المراكب بقوا بيدونا مراكبهم عشان نشغلها لهم، لان الكلاينت بقى كسلان، قال لك يا نهار ابيض انا هدفع $15,000، طب انا عندي حاجه بتديني $2,000 $3,000. الموديل بتاعك شغال، فواي نوت. فالموديل بتاعنا كان الشباب بقى بداوا يعرفوه ويعملوه، بقى عندهم ليست كلاينتس، فكان في بارير اوف انتري ان هو يعمل نفس الحاجه، فاللي هيعمله هيكلف فلوس وهيحرق كاش كتير على الفاضي، فبقى يدي لنا مراكب. ودي كانت غلطه عمره، بدأوا يدوا لنا مراكب، فبقى احنا متحكمين كوميرشلي في المراكب بتاعتهم، حتى بتاعت الاونرز. اوكي. was started كده، وبدأنا بقى نعمل كل شويه موديل جديد disrupt the market، ان هو disrupt the market. وبعد كده لما الماركت وقع خالص، بدأنا نشتري بقى الشركات، المراكب من الشركات اللي وقعت، وبدأنا نشتري من البنوك الشركات اللي وقعت. وانا I'm a firm believer بتاعت وارن بافيت لما بيقول be fearful when everyone is courageous and be courageous when everyone is scared from the business. يعني اول ما البيزنس كل الناس، زي ما اللي بيحصل في مصر دلوقتي، كل الناس طالعه بره مصر. that's why I believe في مصر 1000 مره اكتر، لان كل ما الفلو تلاقيه في حته واحده كده تعرف ان ده غلط. الفلو في حته واحده والناس كلها ده تروح ورا الترند وخلاص، طلع على الموضوع ده هو، يبقى تعرف ان لا، خليني بقى في الحته اللي انا فيها. we invest heavily لما يكون الماركت واقع. I believe in this big time. واي بليف ان الشباب مع كرياتيفيتي مع كل الحاجات دي ممكن يغيروا في الموضوع. وبعدين كنت بقى بروح للشركات، مثلا كنت فاكر شركه كبيره بالنسبه لي، كانت كبيره ساعتها، 26 كان عندهم 26 مركب، شركه اماراتي. فرحت للراجل، كان الراجل المدير العام هندي، فرحت له فقلت له، خبطت عليه الباب وقلت له يا عم فلان، انت في مراكب عندك واقفه، لما تبقى في مراكب واقفه اديها لي وانا اشغلها لك وكده واعمل لك كوميرشال. راح باصص لي كده معدي في مكتبه وابتسامه الساذجه بتاعتهم دي، قال لي you know how many vessels we have؟ قلت له كم مركب عندك؟ قال لي 26. قلت له ما انا عارف. قال لي انت عارف احنا كبار قد ايه؟ قلت له كبار. قال لي لا احنا كبار قد كده. قلت له ازاي؟
قال لي بالنسبه للماركت 26 مركب دول احنا قد كده. فراح باصص لي كده قال لي انت عندك كام مركب؟ قلت له ولا مركب. راح باصص لي كده انت ما جيتش الماركت. انا يعني انت مش موجود بقى، انا صغير يعني. هو بيقول لي انا عندي انت ما 26 جيتش مركب أصلاً. وانا صغير قوي، فانت ولا حاجه. مم. فانا قلت له انا خلاص وصلت المسج وصلت لي، بس مش حلو ان انت تو اوفر استيميت يور سيلف. طبعا. بس برضو مش حلو ان انت تو اندر استيميت يور سيلف سو ماتش. ده اوحش. وهفكرك. وصلني الاسانسير وبعد 5 سنين فكرته. كنت قاعد في قاعده فيها السي اوز بتوع الشركات الكبار قوي، وهو كان قاعد في اخر الترابيزه وفكرته وسلمت عليه يوميها وفكرته والشباب اللي عندي فكروا بس كنا مقتنعين. انا كنت مقتنع قوي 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 ان احنا هنوصل هنا، والشباب اللي معايا اقتنعوا كويس قوي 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 ان احنا هنوصل هنا. كان عندك كم مركب بقى بعد ال5 سنين دول؟ مش فاكر كان عندي كم مركب، بس اللي انا فاكره كويس قوي وان انا كان عندنا 70% من مراكب ادنوك اللي متأجرة بره مراكبهم 70% كانت مراكبنا. ادنوك بتنتج 3 مليون برميل في اليوم، 70% كانت مراكبنا. كان عندنا في ادنوك بس حاجة 40 مركب، وادنوك دي يعني one of the big 5 NOCs في العالم. انا عندي انا واخد بالي اصلي من حاجه ان انت لما كنت بتوري يعني انت انا حاسس ان انت حاجه من الحاجات اللي انت دايما عندك حته انت عشان كده بتحب البدايه بتاعت اي بيزنس. انت بتحب توري الناس ان حاجه الدرايف بتاعتك بتيجي من انت فاكر ان انا مش هعملها، طب تعالى اوريك. انا حاسسك انك دايما جاي من الحته دي. انت عملت كده مع مثلا مع الراجل فكرته، بتهيالي توريت كده لوالدك في القصه اللي انت كنت اصلا. انا بقيت حاسس ان انت جزء كبير انت كنت عايز توري للناس كلها، وتوري الناس اللي كانت والدتك بتقول لهم ده هو عنده حاجه كبيره. انت كنت كانك بتتحدى اي حاجه بتقول لك ما ينفعش، تتحدى الكوكب ما ينفعش. طب انا هوريها لك ان هي تنفع. دي حقيقة بس مش هو ده الاساس يعني. ده كان بيدي بوش، بس انا ما كنتش بشتغل عشان اتحداهم. بس كان بدي بوش جامد جدا، وكان هو ده اللي بيخليني ما نمش اكتر واقعد اكتر واشتغل اكتر. كان بدي بوش فور شور، كان بدي بوش. طب والسبب الاساسي؟ السبب الاساسي مقتنع بيه، ان انا مقتنع التيم وانا لازم نبقى مختلفين، وانه مفيش حاجه مش ممكن تتحقق. السبب الاساسي انه مفيش حاجه مش ممكن تتحقق. بدات اقتنع بقى، بقول لك بدات بعد 6 شهور 8 شهور لما سبت يونيليفر بدات اقتنع ان مفيش حاجه مش ممكن تتحقق. مفيش حاجه في الدنيا. وانت مؤمن بنفسك بطريقه خطيره يعني، اللي هو اي حاجه انا هعملها ملهاش. انا عارف ان هو ممكن يكون غرور شويه والله خالص. لا مش غرور. لا ده انا السؤال اللي جاي كان هيبقى آه. منين الثقه في نفسك قوي دي؟ يعني ناس كتير قوي بتبقى عايزه تعمل حاجات كتير وما بتعملهاش بسبب انها مش واثقه في قدراتها. الحته دي جات لك اصلا؟ انت شايف انها جات لك منين؟ ان انا اقتنعت بنفسي، قعدت اقنع نفسي كل يوم انه ده ممكن يتعمل. يعني اديني حاجه واحده بس مش ممكن تتعمل. احنا قاعدين اهو، فكر لي في حاجه واحده بس يعني، مش عايز ازود فيها قوي. ما فيش حاجه في الدنيا مش ممكن تتعمل في 3 شهور ان انت مش ممكن تعملها في 3 اسابيع واحسن. لا انا مقتنع جدا باللي انت بتقوله. انا دايما بحاول افهم سبيشالي الناس اللي بتتفرج علينا كمان، ببقى عايز اوريهم وعايزك انت تقول لهم اكتر ازاي انت الحته دي جات لك منين. عشان لان انا متاكد ان في مليار واحد قاعدين بيتفرجوا بيقولوا انا عايز اعمل كل الكلام ده واي بليف ان انا ممكن اعملها، بس اخد الخطوه ان انا اخد الثقه في نفسي ان انا بجد اخش في اندستري انا ما اعرفهاش، انا مش عارف ايه، واخش اعملها. بيخافوا حتى من هم في ثقتهم في نفسهم هم. فالحته دي مش سهل لما بتلاقيها في ناس كتير، قليل لما بتلاقيها في ناس كتير. ودايما دي الناس اللي فعلا في الاخر بتقدر توصل لحتت مختلفه. فدايما الحته دي بلاقيها مش حاجه كومن، وبستغرب ليه في ناس معينه الحته دي بتيجي عندهم كده. ما تفهمش هل هي حاجه تالنت، هل هي حاجه ثرو الظروف اللي هم عدوا فيها.
ولا هي كومبو ما بين الاتنين؟ دايما الموضوع ده بيحيرني لما بسمع قصة سكسس ستوري قوية قوي كده، فعشان كده دايما بسألها بصراحة. بحس ان هي حاجة في دماغ الناس كلها، في دماغ ناس كتير قوي، الحتة بتاعت الدرايف والحتة بتاعت اللي هو لا انا هتحصل، مش سهلة تيجي من اي حد خالص. هو مش لازم كل الناس تبقى كده برضو، يعني هو مش كل الناس لازم تبقى كده في البيزنس، بس ممكن تبقى كده في حياتهم. لكن يعني الانهزام انت ما تنهزمش، يعني هو مبدئيا ما فيش انهزام. يعني هو لو حصلت ما حصلتش النهارده هتحصل بكره، لو ما حصلتش بكره هحاول فيها ثالث ورابع وخامس وعاشر ومية. لازم تحصل، هي لازم تحصل، لازم ابقى مقتنع انها تحصل، واما تحصل هصدق نفسي اكتر، ولما تحصل تاني مره هصدق نفسي اكتر كمان، وهكذا. you build the trust on yourself مرة بمرة يعني. لكن وبعدين برضو ما تحاولش نفسك بناس شكايين بكايين. هي دي على فكرة يعني والله يعني دي اي حقيقة. حد بيشكو وبيبكي ده دي حقيقة. تبعد عنه على طول، ما تسمعلوش. يعني بجد انا ما بقدرش استحمل حد اقول له ايه عامل ايه، يا عمي الزفت والبلد مش عارف ايه، يا عمي خلاص وانا عشان خاطري ابعد عني، يعني ابعد عني او كلمني في اي حاجه خالص، قول لي نكته بس ما تقوليش بقى، ما تجيش. انا مش عايز ولا ابقى شكاي بكاي، ولا عايز حد يحاوطني ابقى شكاي بكاي. ان شاء الله عايز الناس ليا، لو الشكاي بكاي مش عايز اتكلم معاه كلمه من الكلام ده، واتعلم مثابره. لكن لو انت مش عايز اخش ان انا يعني مش الراجل اللي بيحمد ربنا ده وبيشكر حاجه وبيقول والله انا مبسوط النهارده والحمد لله على الكلام ده هوت، وبكره في ايه اعمله احسن، ده هينجح ملوش حل تاني. اصله ملوش حل تاني. الراجل اللي قاعد حواليه 50 واحد كلهم صحابه شكايين بكايين اصل بتاع، وقاعد على القهوه، يخرب بيتك. يعني انت قاعد على القهوه ولا انت رايح تخرج وانت شكاي بكاي طب ما تروح تقرا لك حاجه، ولا تروح تتعلم حاجه، ولا تروح تشتغل شغلانه زياده، ولا تروح تعمل اي حاجه خالص. يعني انا مش فاهم حتى الفنيين. انا مثلا الراجل الفني، انا كان عندي طلاينه فنيين تكنيشنز من الشغلانه اللي هي من 20 سنه كنت بشتغلها، وعندي طلاينه تكنيشنز بياخد 2000 يورو، بياخد 2000 يورو 2200 يورو في الشهر. والراجل التكنيشن المصري كان بياخد 2000 جنيه. كان اليورو ساعتها مثلا ب5 جنيه ولا ب5 جنيه ونص. فكان بياخد قده 5-6 مرات. فكان الراجل الطلياني معاه تليفون كده، بجد التليفون ده متهيألي ما يعني حتة حجرة. والتاني بدأت التليفونات تطلع سنة 2003 ولا بتاع، والراجل التكنيشن ده حاطط أحسن تليفون، جايب أجدد تليفون، وحاطط علبة المرور، لازم علبة المرور كده في الويكند الحمراء في الجيب القميص عشان هيخرج يشرب سجاير مرور. فالراجل نيكولا الطلياني ده اللي كان عندي بياخد باليورو 5-6 مرات. والراجل المصري ده مرعب كويس جدا، شاطر جدا، بس هو شاطر جدا بس بيشرب سجاير مرور. ما كان بيشرب، تشرب سجاير؟ قال له لا انا مش بشرب سجاير، اخد منك سيجاره بس مش هشرب، مش هجيب سجاير. I cannot afford it. اللي بياخد 5-6 اللي مرات بياخد اكتر طبعا بيقول cannot afford له it. والتليفون لا I cannot afford it. التليفون ده كويس ماشي معايا. والسجاير لا I cannot afford it. والراجل ده بقى اللي هو التكنيشن جايب وصل الدش ب 30 جنيه ولا ب 40 جنيه في الشهر اياميها، يعني من 20 سنه. وعنده حاجات تانية، وبيروح يقعد على القهوه. طب انا عايز اقول لك يعني، طب انا عايز افهم. وبعدين مراته ما بتشتغلش و5-6 عيال. طب انا عايز افهم، اديني بس روشتة ازاي الكلام ده يحصل. التاني ده عنده ابن خلاص وما رضيش يقعد في مصر عشان ابنه التعليم عنده بيدرس رقص، ابنه وعنده 9 سنين وما فيش مدرسة رقص كويسة في اسكندرية. فانت بتتكلم على واحد ومراته بتعمل مربى وحاجات للجيران عشان تزود دخلها. والتاني ده عايز اعرف بس اديني اماره ان انت جايب لك 5 عيال وبتشرب سجاير وبتتفرج على التلفزيون وبتروح القهوه وبتقول لي وبتشتكي حظك. انا عايز اماره بس. والتاني ده ايطالياني معدوم كل يوم عشان يشتغل اكتر وقت ممكن ويحاول يشوف اكتر فلوس ممكنه ويعلم ابنه اكتر ويعمل اكتر يعني وبياخد 5 اضعاف. وتقول لي فاشل؟ ما طبعا لازم يبقى فاشل. انا مش فاهم ازاي يعني. النهارده واحد يقول لي ده انا واسطه في واسطه. يا عم واسطه يعني انت لو كويس الشركه مش تجري عليك؟ ده انا لو واحد كويس ده انا مش هبوس رجليه، ده انا هعمل له مساج في صوابع رجليه كل يوم الصبح. يعني هشغل له خدام لو هو كويس وبيفيدني وبيجيب لي فلوس.
لو هو شاطر. لكن تقولي اصل ما بعرفش كمبيوتر، اصل الانجليزي بتاعي ضعيف، اصل ما بعرفش انجليزي، اصل ما بعرفش اعمل ايه، اصل انا ما بقراش مانجمنت وعايز ابقى مدير. ازاي طيب يعني بجد ازاي؟ انا مش فاهم. ادرس وتعلم اكتر واشتغل اكتر واثبت نفسك. ومش مهم اول مرتب خالص، اول سنتين اثبت نفسك، وري نفسك انت بتشتغل جامد جدا، وفتح مخك، ما تبقاش قاعد في حته معينه بس. شوف الديبارتمنتس الثانيه بتحصل فيها ايه، وافهم النمبرز، وشوف بنش ماركس. يعني مثلا بيضايقني جدا ما واحد يقول لي انا مثلا فيري سينيور بقى لي 10 سنين في الشركه. طب الشركه دي بتعمل تيرن اوفر قد ايه؟ بتحقق مبيعات قد ايه؟ لا، ما انا ما اعرفش. طب الشركه دي بتعمل ارباح؟ لا، ما انا ما اعرفش. طب هو الشركه دي فيها كام موظف؟ لا، انا ايش عرفني يا ابو حميد؟ انا ماليش دعوه، انا مالي. هو شغال في الشركه، انا طيب شغال في ولا هو- الانتاج، انا شغال في قسم الانتاج، أنا انا مش مالي عارفني يا الكلام يا عمي. اعرف اللي حواليك بيحصل فيهم ايه، اعرف the bigger picture، اعرف الصوره الاكبر بيحصل فيها ايه. طب مين المنافسين بتوعكم يا عمي؟ ده جزء، ده التسويق يا احمد. انت قصدك التسويق يا عمي؟ مش انا قصدي التسويق. انت عشان كده بقيت الاوبريشن مانجر في يونيليفر، عشان انت كنت ماشي بتلف بتسأل. على الشركه كلها، بتتعرف عليهم، طب بتسوشيالايز واكتشفت معاهم. بقى كونكتد لدوتس باكورد، واكتشفت انه الكوميونيكيشن والديبارتمنتس المختلفه، وان تبقى عارف كل واحد بيعمل ايه وبتاع. الناس مش عبيطه، ده واحد مستثمر مش عبيط. ولما حطني موتت نفسي. انا كان عندي بادجت ساعتها 35 مليون دولار، كنت عيل عندي 26 سنه يعني، وكان عندي 35 مليون دولار. البادجت كان was crazy يعني. طبعا ساعتها ده رقم يعني مرعب. يعني هو was betting على حد، بس betting على حد ما كنتش ممكن اصح حد في الدنيا. بس برضو انا لو مكانه ما كنتش هبات على حد مهما كان شاطر، بس مش شايف ال 360 درجه حواليه. فعشان كده بقول لك السيت اب اللي احنا بنعمله، عايزين نخلق شباب عندهم 360 ديجري ويبقوا سوفيستيكيتد وفاهمين ايه وشاطرين في الشغلانه اللي بيعملوها، بس شايفين الدنيا كمان بره فيها ايه، وشايفين البنش ماركس، وفين الشركات المختلفه بتعمل ايه، وازاي ابقى احسن منه، وايه النيو ان ذس اندستري. لو انت عندك واحد كده بيشتغل معاك، انت مش هتحافظ عليه، انت هيبقى اهم واحد في حياتك طبعا مهما كان جونيور. طبعا لازم يبقى ملم بكل اللي حواليه، ولما بيشتغل مش وخارجياً. بيخلص الشغلانه وعايز يروح يقعد على القهوه ساعتين 3 في اليوم، ولا يروح يقعد على كافي شوب ساعتين 3 ويشرب شيشه ويشرب بتاعه، وبعدين يجي يلعب حظه. والله انا اصلا البلد اصلها دي ضايعه خالص، والدنيا ضايعه خالص. طارق انا عندي سؤال بس سريع كده، انت ايه نظام الورك لايف بالانس بتفكر فيه ازاي؟ ان المعادله ما بين الشغل والحياه الخاصه. اقول لك الحقيقه، وانا عايز اسمع الحقيقه، لان انا شايفك شايف هتقطعها ولا لا؟ شايفك في الحته دي من الميزان. مفيش حاجه اسمها بالانس. بس شكرا. اقول لك بس كنت عايز ااكد بس على اللي انا فهمته. ويور بارتنر، لو انت مع حد بارتنر لازم تفهم ان مفيش حاجه اسمها بالانس. لو هي فهمت انه الواحد هيشتغل 8 ساعات في اليوم وهيقعد معاها ومع عياله 7 ساعات، وهيبقوا ياخدوا الويكند والكلام ده كله، جود لك، هيبقى كويس بس مش هيبقى سوبر ستار. انسى. فلازم يكون البارتنر فاهمه كويس قوي، وتبقى انفولفد، تضحيه وتبقى انفولفد معاك. لو انت عايز تكمل حياه البيرسونال كويسه، يبقى لازم تبقى انفولفد معاك في الايكويشن دي. او تقول والله تختار لا انا مش عايز الحياه دي خلاص. ما في ناس مش عايز الحاجه دي، في يقول لك لا انا عايز يا عمي انا بقى كده وابقى مستوره معايا لغايه ما اموت، وعايز الدخل ده بس، ومش عايز انجح نجاحات فظيعه. وفي ناس كده، في ناس فعلا جنولي عايزه كده من قلبها ومبسوطه. لا مبسوطة. مرتاحين جدا ومرتاحين جدا. بس انت اختار انت عايز ايه. لا وفي الزوجه كمان اللي بتشتغل وتضيف على زوجها ويكسروا الدنيا مع بعض. لا 1 زائد 1 يتساوي 10. بمناسبه بقى الزوجه وام العيال، انا شايف ان انت كنت بتحكي قصه جميله جدا، وفجاه دخلت في البيزنس وسبتنا كده مبلولين كده واقفين لوحدنا. لما بتقول انك رحت استلفت الجاكيت والقميص والمش عارف ايه، ورحت قابلتها في مصر ام العيال بس، وبعد كده فجأة رجعت في الأسماك والحاجات، ما كملتش بقى. لا أم العيال أصلها هي أم العيال، هي مش الزوجة بس، هي أم العيال. وهي من أعز الناس عندي بعد أمي وعيالي، هي من أعز الناس عندي. وإحنا صحاب قوي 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 يعني. إحنا we're very close الحمد لله يا رب. لا أنا كنت بوري لك في الحتة دي إنه ما كانش معايا فلوس خالص، بجد ما كانش معايا فلوس خالص يعني. وطبعا انا كنت بروح لها القاهره، حاجات تضحك جدا. انا بضحك عليها لغايه النهارده يعني، ممكن ما اكونش مضحكه بالنسبه لكم، بس مثلا بروح لها القاهره، وبعدين طبعا باجي مثلا يبقى مش فاكر معايا كام يعني، مثلا 50 جنيه، فاروح القاهره ونروح مش عارف نخرج فين ولا نعمل ايه، وبعدين وانا راجع
هو ما فيش فلوس يا جماعه، ما فيش غير 10 جنيه مثلا. فكان البيجو السبعة راكب ب7 جنيه لو انا مش غلطان، او ب3 جنيه حاجه كده يعني. فانا معيش الفلوس، معيش فلوس سوبر جيت يعني، برضه معيش فلوس. فطبعا انت فين؟ لا انت مش فاهمه. اصل انا رحت سوبر جيت لقيتهم فولي بوكت. فيا اما فولي بوكت، فرحت ركبت البيجو 7 راكب لانه السوبر جيت كان فولي بوكت. ورايا بس حاجه مهمه، وكنت لازم ارجع ورايا حاجات مهمه. انت عارف الميت طبعا قفشتني بعد كام شهر، قفشتني. لا بس أحمد وافقت بيك برضه في الاخر إيه ده، يعني. إيه ده؟ امنت فيه. دي تيشيرت عم ناصر وهات لا لي أحمد، الدفتر يعني عشان احنا وعدنا الناس ان احنا نوريهم لا هي امنت بيا، بس انا ما اتجوزتش غير بعد 10 سنين. ما كناش مع بعض بعد سنه، ما كناش مع بعض. وكنا رجعت بعد 10 سنين واتجوزتها لما I was well off enough يعني. راجع جاهز بقى خلاص. ومش مقتنع انا خد بالك طويله برضو 10 سنين. 10 سنين. ده 10 عشان سنين كده الناس دلوقتي بيقول لك هم بتتجوز. 10 شهور انا مش هعمل. والله العظيم النهارده 10 سنين الواحد بيتعرف على واحده، بيخطبها، بيتجوزها، بيخلف منها، بيطلقها، بينساها، بيفتكر، فاهم؟ كل ده اصلا في 3-4 سنين. يا جماعه هو ده الدفتر السحري ده بقى اللي فيه الزبد بقى يا جماعه. ده لو حد سرقه طبعا يعني بص خدته قد ايه اصلا؟ هتخض من الكتابه. إيه ده؟ ايه ده يا ريس؟ انا بكتب كل حاجه دي في حياتي عايزة- انا بكتب كل حاجه في حياتي. ما انا بقول له انت كاتبها بطريقه ما حدش عارف يقراها غيرك. ايوه وبدا يبقى عندي كود بقى بعد 24 سنه، بقى عندي كودز يعني العلامه دي معناها ايه، والمربع معناها ايه، والدايره معناها ايه، والاكس معناها ايه، عشان ارجع لهم في اي وقت انا عايز ارجع لهم. وبس دايما لما حد حتى يقابلني، حد يعرفني كويس، حد يقابلني يقول لي هنتقابل مثلا كذا، او عندنا ميتنج كذا في هات الدفتر معاك ما تنساش. فاما لو ما كتبتش قدامه يقول لي انت مش هتقابلني، انت بتستعبط. لو كتبت قدامه يبقى عارف ان انا جد وهقابله. حلو ميرسي انك قلت لي ايوه طب حلو، ده انت كتبت كتير النهارده. بس انا خايف كده من وانا مش مقتنع. انا موضوع الاجنده ممكن يكون اثرت شويه في الذاكره، لان الذاكره قلت في الاجنده. بس انا مثلا يعني الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب، في الشغل عمري في حياتي ما بنسى حاجه، ومش مقتنع ان اي حد من التيم ينسى حاجه. ان كل حاجه كوم، والنسيان ده كوم تاني خالص. يعني مش مقتنع ان في حاجه اسمها نسيان. يعني ايه نسيان؟ وانا قاعد معاك اتفقنا على حاجه اكتبها. ايه النسيان في كده؟ هتفتح يوم، والله انت عندي يوم 14 يناير عليا ايه اعمله؟ انا اتفقت معاك عليه على 14 يناير هنعمل كذا، خلاص انا كاتبه. مش هيجي يوم 14 يناير ما تعملوش وتقولي نسيت. ما نسيت ازاي؟ ما انت كاتبه. بس فيري سيمبل. الكتابه يوم 12 يناير هتعمل كذا. انت بتاعتي لو ضاعت منك كارثه. ضاعت مني مره ورجعت لي، كانت موضوع كبير جدا جدا جدا. ومش مؤمن بال ريماركبلز والايبادز والحاجات. للاسف انا واخد عليها. انت اصلا ما عندكش سوشيال ميديا. انا اصلا مش فاهم الحوار ده، مع انك من تعرفي بيك انت راجل يعني سوشيال جدا، سوشيال واصحابه كتير واصحابك كتير يعني ازاي ما عندكش سوشيال ميديا؟ دي انا مش فاهمها بصراحه. مش مواكب للعصر، مع انك مواكب للعصر وللتغيرات. فاهم قصدي؟ بس في حته مسقطه. السوشيال ميديا بخاف منها قوي. بحس ان السوشيال ميديا بتاثر على مخ البني ادم للاسف. حاسس يعني apart من البودكاست، البودكاست بتبقى حاجه تعليميه، لكن لما بتكلم على السوشيال ميديا اللي هي the very short contents، انا في رايي ان هي مضره اكتر بكتير جدا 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 من نفعها. لان كميه البني ادم مخه بيشتغل بان هو في انبوتس وفي ريكول. اوكي، يعني لازم تبقى تتعلم تحط input which is important، بس ده 20%. 80% هو الريكول، ان انت الانبوت اللي يجي لك تعرف تريكولت وتطلعه تاني. if you do not recall your input it is becoming very very hard ان انت مخك يشتغل وذاكرتك تشتغل كويس. لانه والسوشيال ميديا اللي هي شورت كونتنتس اللي هي حاجه كام ثانيه ومش عارف ايه، ضد ده اصلا. ده بيدخلك انبوتس، والانبوتس اسهل حاجه and is addictive very addictive. فانت بتدخل انبوتس كتير جدا، وحتى لو عندك 100 معلومه في الانبوتس اتحداك تبقى عارف 5% منهم طبعا، لان انت السرعه بتاعت تدخيل الانبوتس خلاص ما بتسمحلكش، وفيري ادكتيف وسهله جدا.
فما بتسمحلكش تعمل الافر بتاع الريكول. فمع الوقت الريكول عندك بيبقى صعب جدا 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 تتغلب عليه. دي حاجه. تاني حاجه السوشيال ميديا بالنسبه لي خصوصا الانستجرام والحاجات، انا اسف ان انا اقول عليها، انه فيها comparative ده حقيقي. in a very unhealthy way. فيها يعني comparison. قصدك ايه بكومباريتيف؟ يعني انت بتبص على كريم، وبتبص على كريم لبسه عامل ازاي، وبتبص على كريم خرج راح فين، وبتبص على كريم راكب ايه، واللي يحط لي مش عارف راكب عربيه ايه، واللي يحط لي راكب طياره ايه، واللي يحط لي راكب مش عارف مركب ايه، والحاجات دي كلها. خلاص، فانت مش عارف مصايب كريم، ممكن يكون كريم عنده مصايب معينه، وانت بتحاول تكمبير نفسك باحلى صوره باحلى صوره لكريم، ومتخيل ان هو ده العادي بتاعه. وبعدين كريم بيحاول يكمبير نفسه باحلى صوره ليك، وانا كمبير باحلى صوره، وكل طبعا. واحد يعني ليه this comparison دخلت نفسك اصلا في غساله ما لهاش اي بتخلق. انا في رايي انها بتخلق غصب عنك، مهما كان بني ادم راضي بتخلق عدم رضا، وممكن من غيرها تبقى راضي اكتر بكتير جدا على اللي انت فيه. وحاجات تانية كتير، بس دول الحاجتين اللي هم on top of my mind. طروقة، بعد الحلقة دي أحب أقول لك إن أنا فخور أكتر إن أنا صديقك. إيه خطيرة حلقة خطيرة. وعايز أقول لك يعني في شوية تشابهات في القصة اللي قلتها، بحكي لك بقى بعدين وإحنا على البحر. أنا في تشابه واحد أنا عارفه كويس قوي قوي قوي، بس مع بتاعة السوبر ماركت ومع بتاع حبيبي أخويا مش هقول تيت. قفل الحلقة ما خلوش يمضي على في إيه. بص بقى، زي لعيبه الكوره كده، دي تيشرت عليها البودكاسترز لوجو، اهرامات مصر الثلاثه الجميله، والقلب ده في والقلب ده في حبك انت حبيبي. هنمضي عليها، وهنسال سؤال على السوشيال ميديا عن الحلقه دي، واللي هيجاوبوا صح هنعمل بينهم كده ايه تومبولا، ونبعت لهم التيشرت دي هديه. حصل. امضي فين بقى؟ انت امسكها بس بالايد دي واسترتش كده زي ما انت عايز. سهله قوي يا جماعه، عشان لو في شيك على بياض او حاجه عايزين هي ايه ام ايه وخطين مترو. ميرسي يا طروق يا حبيبي. ثانك يو يا كريم. ثانك يو بس حبيبي. احلى شارك، نورتنا حبيبي. احنا نعمل بقى بودكاسترز شارك تانك اديشن. ايمن، ونجيب الناس تبتشلنا هنا كمان بعد شويه. شويه عيال كده عملها اكشلي محمد فاروق في البيت من يومين 3. لا والله. هوريك الصور. was very very nice. وبعدين بفكر اكتب على الحلقه دي، عارف في الثامنيل من بره، حلقه طارق جيلي كولا ديلر. ميرسي يا طارق حبيبي. ثانك يو سو ماتش يا جماعه. انا مش عايز ولا ابقى شكاي بكاي، ولا عايز حد يحاوطني ابقى شكاي بكاي. ان شاء الله عايز الناس ليا. لو الشكاي بكاي مش عايز اتكلم معاه كلمه من الكلام ده. بس الثقه في نفسك قوي دي، يعني ناس كتير قوي بتبقى عايزه تعمل حاجات كتير وما بتعملهاش بسبب انها مش واثقه في قدراتها. الحته دي جات لك اصلا، انت شايف انها جات لك منين؟ ان انا اقتنعت بنفسي، قعدت اقنع نفسي كل يوم انه ده ممكن يتعمل.